السلام عليكم. شوبير ديزاد، رانا شفنا المقابلة تاع سالزبورغ مع مارسيل، مقابله كانت شاقه وطويلة والتاهل فيها كان صعب التكهن. شفنا كيفاش الفريق شفنا مارسيل وقاعد يحاول باش يحافظ على النتيجة، لكن دون جدوى امام حماس تاع اللاعبين تاع l'adversaire، هذا الفريق اللي وصل لنصف النهائي بكل جداره. وشفنا كيفاش كان فايز بهدفين هدف في الشوط الثاني، وين راح الشوط الاشواط الاضافيه. الشوط الاول فانيك 2-0، راح للشوط الثاني وين عرف مارسي كيفاش بهجمه خاطفه، هجمة كما يقول لك قاتله، وين سجل هدف وبه الفريق. شفنا مارسي كيفاش المقابلة 2-2. شفنا كيفاش مارسي عرف كيفاش يحافظ على النتيجة ويمص كاع الحرارة تاع اللاعبين تاع l'adversaire اللي قدم مقابله كبيره. ورانا نشوفوا فيها كيفاش الهدف، هدفين تسجلوا، يعني عاودوا ولاو في النتيجه، لكن مارسي عرف كيفاش يجر الفريق ويجره ليديه الاشواط الاضافيه، وعرف الشوط الثاني كيفاش يسجل هدف، هدف مباغت، هدف اللي كيما يقول لك حطم كل احلام تاع الفريق l'adversaire، اللي شفناه كيفاش لعب بكل روح قتاليه، لعب من اجل الفوز، وين شفنا ضيع الفوز خاصة في الشوط الثاني، وين ضيع فوز كبير، ضيع فوز كبير. كان رايح هو يقتل المقابلة في 90 دقيقة امام مارسي، اللي مارسي قعد كي شاف عرف روحه، عرف كيفاش يحافظ على الهدفين اللي سجلهم في مارسي. المقابلة كملت 2-2، بالمقابلة العودة كملت 2-2، رغم الفوز تاع 2-1، يعني مارسي هو اللي يتاهل وقدم مقابله كما يقول لك عرفوا كيفاش يحافظوا على النتيجه، عرفوا كيفاش يحافظوا على النتيجه، عرف كيفاش يلعب les contre-attaques. وين شفنا فانيك في الشوط الاول كان رايح مارسي يسجل، لكن سوء الحظ. شفنا في الشوط الثاني كيفاش كان مارسي رايح يسجل لكن بدون جدوى، وعرفوا كيفاش كي يلعبوا les contre-attaques بالكرات المرتدة السريعة. شفنا كيفاش في الشوط الاضافي، كيفاش الشوط الثاني الاضافي كيفاش سجلوا هدف، وكما نقول لك كتلوا احلام تاع الفريق l'adversaire اللي كما يقول لك قدم مقابله كبيره، مقابله بطوليه، مقابله كما يقول لك ما يحشموش فريق اللي يلعب امام فريق، يعني مارسي للمرة الثالثة في النهائي، مارسي للمرة الثالثة في النهائي. ماشي كيما احنا عندنا لهنا يدو نملة يقعدوا غير يهضروا على هذيك النمله، ما يبغوش التاريخ يزيد يتكرر، لا يخلوا غير التاريخ عندهم دايرينه في جيوباتو ويمشوا ويلعبوها غايضهم ال football هنا وغايضهم هنا. حنا الحمد لله يا ربي، كما يقول لك مزيان جينا نعرفوا football، لكن جينا نامنوا بهذو المحللين تاعنا تاع الجيل تاع les années 80، ما كاع ما نتقدموا، ما نعرفوا ما والو، وقعدنا نستنتوا ما نعرفوش football. تصنت انت واحد كيما ذاك تاع بالشيخ ولا ما ال football اللي يحبسك، ما توليش تفهم football، يخلي غير هو يفهم برك. على ذيك حنايا اليوم شفنا مقابله فيها اهداف، فيها حماس كبير، كيما يقول لك، مقابله كانت طويلة وشاقه. هذه هي، وربي يحفظكم، ربي يحفظكم وصحيتو.